هانتوما البنات، بالنسبة لهذا blush ديال العكر الفاسي ديال مايفا بيجو. بالنسبة لهذا، الناس اللي بغاو يبقاو شفايفهم ورديين، اللي بغاو يبقاو قديماتهم ورديين، شي حاجة اللي هي top des top des top. هانتوما غادي ندير شوية هنايا باش تشوفوا الفعالية ديال هاد سميتو. هانتوما كيخلي la peau، شوفوا كي كيخلي التزنيقه. اللي بغات ديرو في الحناك والبغا راه كيخلي هاد اللون هذا، وفي نفس الوقت راه كيخلي البلاصة رطبه. انا دابا غادي نمسحو، ها هو ما غاديش يتمسح ليا. شوفوا من هنا، شوفوا، ها انا ما نمسح. انتما خصني دابا تنغسل بالصابون عادي تحيد، يعني شي حاجة اللي هي qualité. هذا غزال لشفايفكم، لقديماتكم، الحنيكات، شي حاجة اللي هي top des top des top. بص الحركة دي، بص بص اللقطة دي، حتى بص الحركة دي، بص بص اللقطة دي زي ما.